فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى تحديد معنى الحمد، وبينا أنه انفعال النفس بكل ملكاتها للمنعم بجلائل النعم. وقلنا إن حيثيات الحمد بدأت الحمد لله، وقلنا أن هذا اللفظ معناه أنه علم على واجب الوجود المتصف بكل صفات الكمال التي أدتها الأسماء الحسنى فيما سمح لنا أن نعرفه من أسماء. ولذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا حين يسأل الله بكل اسم هو له سمى به نفسه أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. ومما يدل على أن الكمالات في اسم الذات لا تتناهى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عرض المقام المحمود في الآخرة والشفاعة العظمى لأمته قال: فألهمني ربي محامد، يعني شيء جديد لم أكن أعرفه من قبل، لأن كمالات الحق لا تتناهى، وإنما هو يعطينا بالقدر الذي يعلم أنه يؤدي عندنا مهمة تكاليف الحياة، وسنعرف له من الكمالات ما لا ينتهي يوم نلقاه إن شاء الله. حين يستهل الحمد بحمد الله، وكلمة الله تعني المعبود، والمعبود بحق، وما دامت كلمة الله تعني المعبود والمعبود بحق، فالعبادة لا بد أن تكون بتكليف، والتكليف إنما جاء ليضيق حركة الاختيار في الإنسان، افعل هذا ولا تفعل هذا. فكان المقتضى أن يكون الحمد أولا للربوبية المنعمة بإيجادنا من عدم وبإمدادنا من عدم، لكن أن تستهل بالله المعبود والعبادة تقتضي تقييدا للحركة بفعل ولا تفعل، فكأنه يقول: لو تنبه العاقل لعلم أن الذي يستحق الحمد أولا هو الله المعبود المكلف، لأن المتفضل قد يكون محمودا عند الناس، ولكن المكلف يكون شق على الناس. ولكن لو علم الناس قيمة التكليف في الحياة لحمدوا الله على أنه كلفهم بفعل ولا تفعل، لأنه ضمن بذلك عدم تصادم حركة الحياة. وحين يحمي حركة الحياة من التصادم يكون العالم في استقرار وفي أمان، حركته متساندة لا متعاندة. إذن فالنعمة الأولى هي أنه معبود ومكلف، وبعد ذلك جاءت المسألة المادية الأخيرة في رب العالمين: خلق من عدم وإمداد من عدم. الحيثية الأولى الله، الحيثية الثانية أنه رب العالمين. إن ظنون الناس وعقولهم لا تتسع إلى إدراكات العالم الجمادي والعالم النباتي والعالم الحيواني، هي إدراكات تستطيع أن تتفاهم مع خالقها، هي ما أقدرش أنا أتفاهم وياه، إنما خالقها يتفاهم وياه، بدليل أنه في الخلق الأول قالتا أتينا طائعين، ونسب لها نسب لها قولا، قالتا ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض، قال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالتا أتينا طائعين.
وهل يقال لشيء أو يقول شيء إلا إن فهم عن القائل وعن المقول له؟ بس احنا ظنوننا ما بتتسعش، بدليل أن الله حينما أخبرنا أنه علم سليمان منطق الطير، علم سليمان أنه فهم عن النملة، وفهمنا أن الجبال يسبحن مع داود. إذن علمنا أنها عوالم لها إدراكات مناسبة لها. الإدراكات اللي مناسبة لها تخليها تنفعل. بل قلنا إن فيه ترقي بأن يجعل لهذه الجمادات عواطف. العواطف دي المشهور انها عند الإنسان بس، إنما لما نيجي نتكلم ربنا عن القوم فرعون يقول إيه؟ أخرجناهم من جنات إيه؟ وعيون وزروع وما إيه؟ مقام كريم ونعمة كانوا فيها فما بكت عليهم السماوات والأرض. الله، كأن السماوات والأرض لها بكاء. من يقول هذا؟ نعم لها بكاء، تبكي على العبد الذي انفعل بالتكليف انفعالها بطاعة التسخير فلم يعص الله سبحانه وتعالى، لأن ده هو الإنسان اللي بقى منسجم وياه. فإذا ما كان هناك مكان يرى الإنسان مصلي وطائع ولم يشهد عليه معصية، يقول لك ده زي في الطاعة طوال ده. يوم لما يفرقوا هذا الإنسان المنسجم معاه يوم يزعل ولا ما يزعلش. ولذلك سيدنا علي قال إذا مات المؤمن بكى عليه موضعان، موضع في الأرض وموضع في السماء. أما موضعه في الأرض فموضع مصلاه، المكان اللي بيسعد كده وهو بيصلي فيه كده، وساعة المكان ما يسمع الصلاة ويشوف واحد مصلي كده يبقى منسجم وذلك الإنسان لأنه يعتبر صديق له وياه. إذا لما يشوف إنسان بيعمل منكر يبقى المكان عمال يلعن فيه. طائع زيه يبقى منسجم وياه. هذا موضعه في الأرض وموضعه من السماء. بيبكي إيه الموضع؟ المصعد عمله الطيب. إذن فدي لها إيه؟ انفعالات. إذا نظرت كده إلى القرآن تشوف إيه؟ إنما أمره إذا أراد شيئا، شوف أن يقول له. طب ده قبل أن يكون بقت كلمة له موجودة. ده بيقول له، يقول له، وبعدين جت كن بعدها. هو لا يأتي إلا بعد كن، فكيف يقول له قبل أن تأتي كن؟ إذن فكل شيء في الوجود منفعل لخالقه. أن يقول له له كن. أمال بيقول لمين؟ طب ما قبل ما يقول كن ما كانش موجود، لم يكن موجودا قبل قوله كن، فكيف يقول له يقول له؟ يبقى ده مستحضر عنده، المكت موجود، يقول له ابرز بس. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ ما قال لهمش ألست إلهكم، لأن لسه مش حكاية تكليف في عالم الذر، إنما دي ربوبية العطاء، ربوبية التربية. ألست بربكم؟ قالوا بلى. أيوة، أنا خليتكم تقروا دلوقتي مخافة أن تقولوا إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعده. الله، إذن دي الإلف الأول لعالم الذر. ومعنى عالم الذر يعني العالم في خمائر تكوينه، مش العالم في نهائية تكوينه، عالم في خميرة تكوينه. الرسول عليه الصلاة والسلام لما يجي الآية مثلا نفهم الآية كده، وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم. طب هم مين بنو آدم؟ فهم الآية كده، وإذ أخذ ربك من بني آدم، من أول آدم إلى أن تقوم الساعة، مش دول بنو آدم؟ طيب هذا المأخوذ مين؟ هذا المأخوذ منه. طب إذا كان بنو آدم من أول آدم إلى أن تقوم الساعة، يبقى ده المأخوذ منه. فإيه المأخوذ إيه بقى؟ ذريتهم. طب ما هم مفهوم الكلام؟
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم، وإذ أخذ ربك من ظهور بني آدم ذريتهم، هذا المعنى يعني. الله، ظهور بني آدم، من هم بنو آدم؟ الخلق من أول آدم إلى إيه؟ إلى ساعة. هذا هو المأخوذ منه. هنجيب ظهور دول وناخد منهم ذريتهم. الله، طب ما دام الخلق، ما دام من أول آدم إلى أن تقوم الساعة، ما هم عين الإيه؟ هم عين الذرية. يبقى اتحد المأخوذ والمأخوذ منه. اتحد المأخوذ والمأخوذ منه. يجي الحديث يشرحها، يقول إن الله مسح على ظهر آدم وأخرج ذريته كالذر، وخاطب الذرية وقال ألست بربكم؟ قالوا بلى. يبقى وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم، يعني وإذ أخذ ربك من ظهر آدم ذريته، كل ذرية. وإشمعنى قال من ظهور بني آدم؟ قال لك لأنها متداخلة. إزاي؟ أنا ضربت مثل بسيط عشان نقرب المعنى. قلت إن الإنسان منا حي الآن، حياته ممتدة لحد ما أخذ الحياة دي من الميكروب اللي انفصل عن أبوه. الميكروب ده كان ميت ولا حي؟ حي. وانفصل عن أبي الحي ولا لا؟ طيب، وميكروب أبيه، وميكروب أبيه سلسلها كده لمين؟ الله. يبقى إذن أنا في حياة موصولة إلى آدم، في حياة موصولة إلى آدم، حياة موصولة. إيه؟ لو طرأ الموت على سلسلة منها لانقطعت. لو الميكروب اللي جه من ظهر أي جد من أجدادي مات انقطعت. يبقى إذن حياتك أنت عن الميكروب اللي نشأ من حي هو أبوك، وأبوك عن ميكروب حي نشأ من إيده، وهكذا وهكذا. يبقى إذن فكل حي فينا فيه حياة موصولة لآدم، وفيه جزيء موصول لآدم. ألست بربكم؟ قالوا بلى. قالوا. يبقى إذن كلمة رب ديا هي الإلف الأول قبل ما نتوجد، وهي الإلف المصاحب أيضا. إزاي؟ أم قال لك ساعة الإنسان ما أسبابه تضيق به والهموم تحيط به والمهالك، خلاص ما فيش أسباب الإنسان ما جن. شوف قال إيه بقى؟ يوم هيفتكر كلمة رب بقى دلوقتي. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه، مش قال دعا الله، لأن الرب دي هو المتولي الإيجاد والإيه. قال مش أنت جبتني في الوجود؟ مش أنت اللي ربتني؟ أنت اللي تقدر تعمل كده، لأن الأسباب ما فيش، ما تقدرش عليها. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، مش كده؟ ثم إذا خوله نعمة نسي ما كان يدعو إليه. يبقى إذن كلمة الرب هي لا تزال الملاذ لنا إلى الآن. يبقى هي من الأول في عالم الذر، وهي رب الإيه؟ رب العالمين. وبعدين قلنا الرحمن الرحيم، تلك نعمة تستحق أيضا الإيه؟ تستحق الحمد. وكلمة مالك يوم الدين دي بقى دي عمدة اللي تستحق الحمد الكبير. ليه؟ قال لك لأنه لو ما كانش مالك يوم الدين كان الذي صنع شرا استمتع به في الدنيا قد خرج من حدود التكليف وأراح نفسه، وشقي الملتزمون بالتكليف. نعم. يبقى كونه مالك يوم الدين دي نعمة هي اللي بتوزن الوجود. ليه؟ قال لك لأن كان الإنسان منا إذا ما كانش قوي ما يعرفش يتحرك في الحياة. ليه؟ قال لك لأن أنت حركتك إذا كنت مستقيما على المنهج بتنفع غيرك في دنيا، ولكنها قد لا تنتفع بها إلا في أخراك. يبقى أكن ثمرة التكليف مش هتبان في الدنيا، لأن أنت سلوكك منظم بالنسبة لغيرك، فغيرك اللي انتفع بأنك كويس، إنما أنت شقيت بأن غيرك مش كويس. يبقى لو ما طمنيش وقال لي ده بقى ما أنا مالك يوم الدين، يعني ما تفتكرش إنها ضاعت ده عندي.
يبقى طمني تطمين ايه؟ تطمين كامل. لما نيجي ننظر الى كلمة مالك يوم الدين او مالك يوم الدين، هي قراءتين يعني. اذا ادركنا سر حذف الالف هنا علشان الشكل يخدم الاسمين. ان قرأتها مالك المادة اهي، وان قرأتها ملك تبقى الصورة موجودة عندك ملك. الله. في لما تيجي تنظر الى المسألة دي تجد ان الناس لما قالوا ايه مالك وايه ملك، المالك كل واحد يبقى مالك، انا املك عبايتي، املك المتاع بتاعي، املك اي حاجة، انما مش كل واحد ملك. يبقى الملك له تصرف على المالكين، يبقى ملك يبقى ايه؟ يبقى اعلى يعني. نقول له طب كويس قوي، لكن هو الملك ده صحيح تصرفه اعلى على المالكين. نقول له له المالك يتصرف في ملك الغير؟ ده ما يتصرفش في ملك الغير. ما هو ما يتصرفش في ملك الغير. انت تعرف الملك ده او الرئيس او حاكم الدولة او لاخره، رئيس على مين؟ رئيس على المخالف لقوانينه بس، انما اللي مش مخالف قانونه ولا له دعوة عندي، وانا مالي وماله. فالذي رأى ان ملك يبقى يدخل في حوزة تصرفه مالكين، رأى ان كلمة ملك ابلغ من مالك. والذي رأى ان مالك لا يتصرف في مال غيره، بل هو جاء ليحافظ على ايه؟ 5 أشياء. قاعد كده عينه مفتحة لأمته أو لرعيته عشان يحافظ على 5 أشياء للناس: الدين والنفس والعقل والنسل والمال. مهمة الحاكم جاي يعمل ايه؟ انه يحافظ لي على دول. اذا فهو بيحافظ لي على ما املك، مش بيتصرف فيما املك. يبقى جاي ليا، جاي ليا انا. يبقى يقول لك اذا هنا مالك ابلغ من ملك. انما يقول لك لكن الملك في ظاهر الامر في الدنيا عند الناس بيتصرف في المالكين، فقال لك تبقى ملك ابلغ. ولذلك ربنا هيدينا يقول لك انا تركت كلمة ملك لخلقي، يبقى ده ملك وده ملك وده ملك، وده يملك لك شيء وده يملك لك شيء، لأن دي أسباب، دنيا الأسباب. لكن لما نيجي في اليوم الآخر بقى، لا مالك ولا ملك، لا مالك ولا ملك. ولذلك قال لك ايه؟ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يومئذ. طب ما هو الامر في كل وقت لله. قال لك لانه النمد بعض اوامره لخليفته في الارض. يبقى في دنيا الاسباب اللي احنا عايشين فيها ادى شيء من عنده لبعض الخلق، انما في الاخره لا. اذا بيطمني على انك ان بليت بمالك او بملك يطغى فيك بحكم الاسباب والمسببات، لانه مثلا يملك لك شيئا، يقول اللي هيسعدك بقى في الاخره ان هو بس لوحده مالك يوم الدين او ملك يوم الدين. فاطمئن الى انك انت فيه وقت هتخرج فيه من طغيان البشر او من طغيان الذين لا يأتمرون بمنهج الله، واطمئن جدا على انك انت ايه؟ ما فيش لا مالك ولا ملك بأي معنى شئتها، إن كانت مالك أبلغ ولا ملك أبلغ، إنما لمن الملك اليوم؟ لله الواحد الإيه؟ الواحد القهار. ما تيجي تقول ملك أو مالك يوم الدين، هنا ملك أو مالك وهنا يوم والدين. كلمة يوم دي
العرف الشائع او العرف الاصطلاحي او العرف الفلكي او العرف الجغرافي اللي بنعرفه احنا ان كلمه يوم بتبدا من وقت الى مثله في القابل. يعني من شروق الشمس لشروق الشمس مثلا، او من غروب الشمس لغروب، فهي تشمل ليلا وايه، ده نسميه اليوم، ده يوم فلكي او يوم ايه جغرافي. انما لما نيجي اليوم في التشريع عندنا نقوم نجد اولا مالك يوم، ويوم ظرف زمان، مش ظرف زمان، كل حدث له ظرف زمان، يعني زمان يقع فيه ومكان يقع فيه. أيوجد حدث أي فعل لا يوجد في زمان ولا يوجد في مكان؟ مش ممكن. لازم أي حدث وأي فعل يوجد في زمان وفي مكان. من الممكن أن يملك المكان، ظرف الزمان، إنما كيف يملك الزمان؟ ما يملكش الزمان. ولذلك المفسرين قال لك مالك يوم الدين أي مالك أمور يوم الدين، لأن ظرف الزمان ده ما يملكش. قال لك لا، ده ما يملكش عندك إنما عنده هو يملكه، لأنه هو اللي يملك إطلاقه. يقول ابقى يوم الدين، اطلع يا يوم الدين. يبقى إذن هو اللي إيه لا يجليها لوقتها إلا هو. يبقى مالك اليوم نفسه يجي إمتى هو اللي يملكه، بس هو اللي ايه اللي يملكه. بقى انت قست الزمان والمكان، والمكان قد يملك والزمان لا يملك بمقاييس ملكية البشر، لكن ده احنا بنتكلم في الله. كلمة يوم بقى هنا هتطلق على ال 24 ساعة ولا هتطلق على مقابل الليل؟ تطلق على ايه؟ على مقابل الليل. أم قال لك سيروا فيها ليالي وأياما آمنين، يدل على أن الليل مقابل لا اليوم. يبقى إذن اليوم هنا معناها الإيه؟ معناه النهار. لا، اليوم معناه النهار. 7 ليال و8 أيام، يبقى فيه ليال وفيه إيه؟ لا، أيام. هنا في المنطق هنا ليالي وإيه؟ وأيام. طيب هو مالك يوم الدين ده ما دام هنا الليالي والايام، يبقى اليوم هنا معناه النهار. هي القيامه دي هتبقى بالنهار؟ طب ده احنا ما نعرفش هتبقى ازاي، ليلا او نهارا، مش كده ولا ايه؟ طب يبقى سماها يوم ازاي ما دام اليوم عنده مش هو ال 24 ساعه، لان جايب مقابله النهار، مش كده؟ يبقى اليوم عن جاي مقابله الليل، يبقى اليوم عنده مقابل الايه؟ النهار. طب يسميها يوم ليه بقى؟ طب ده احنا ما نعرفش هتيجي بالليل او بالنهار. نقول له تعالى، لان النهار فيه استيقاظ الحركه، والناس قبل اليوم الاخر هتشملهم غيبوبه الموت. يبقى لما يجي اليوم كأنه ايه؟ استيقاظ كأنه ايه؟ استيقاظ من الله. ولأن في اليوم الآخر هنتعرض بقى للايه؟ للمجهودات والأهوال، وده محلها دائما الايه؟ النهار ولا الليل؟ برضو الايه؟ النهار. طيب ادي كلمة يوم. لكن إذا قال الله سبحانه وتعالى كل يوم هو في شأن، يبقى معناها إيه؟ إن أردت أن اليوم الجغرافي بتاعنا ده 24 ساعة، يبقى كل 24 ساعة هو في إيه؟ في شأن، مش كده ولا إيه؟ وإن أردت برضو اليوم اللي هو مقابل النهار يبقى هو برضو في شأن، يبقى كل نهار هو في شأن، مع أن شأنه لا ينتهي لا ليلا ولا نهارا. مفهوم ولا لا؟ ما دام شأنه لا ينتهي لا ليلا ولا نهارا، يبقى لازم نشوف كلمة يوم دي، نقول له الارتقاءات الكشفية اللي اكتشفنا بها أسرار الفلك علمتني إن بتقول الأرض كورة وبتلف حوالين نفسها في حركة، وبتلف حوالين الايه؟ الشمس في حركة.
بينشأ عن لفتها حول نفسها ليلا ونهار، وبينشأ عن لفتها حول الشمس فصول. طيب ما دامت الأرض تدور يبقى قدر لي يوم كل منطقة. امسك خط واحد مثلا من خطوط الطول، لأن هي دي اللي ايه تبقى فيها الليل والنهار، مش كده ولا لا؟ لما تجيب خط من خطوط الطول وابدأ له يوم نهار مش هياخد النص. طيب الخط اللي بعده يبقى بدأ نهاره بعد قد ايه؟ بعد مدة. الله، طب وانت ليه هتاخد بالخط ده؟ انت تاخد بالحركة، بمعنى ان كل الارض ما تتحرك حركة يبقى بدأ يوم، يبقى وانتهت غابت عن حتة يبقى بدأ ليل. طب وهي دائرة دائمة، اذا ففي كل جزء من مليون لحظة، من المليون من اللحظة بيبدأ نهار. ده كل يوم ايه؟ كل يوم بحتة. يبقى اذا هو في شأن لا ينتهي، لأن خروج ليل ونهار لا ينتهي أبدا. كل يوم يبدأ، كل لحظة يبدأ ايه؟ يبدأ يوم. كل لحظة يبدأ يوم، كل لحظة يبدأ يوم. الله، اذا هو في ايه؟ هو في شأن دائما، في شأن دائما، مش معطل يعني، لا هو في شأن دائما. لأن ما دام قال لك كل يوم تقول له يوم من؟ يوم الخلق جميعا. يبقى إذن مما يجعل الحق يستحق الحمد أنه مالك يوم الدين، لأن دي المسألة اللي هتفصل الفصل النهائي في كل ما يريح الذي تعب في الحياة. نقول له لا انت هتروح، ما فيش حد من زملائك او من اخوانك الانس ده هيبقى له سلطان عليك، اطمئن على دي، لانك انت هتبقى على طول مباشرة. يبقى ده يطمئن مين؟ يطمئن العبد. يبقى اذا من تمام ضمان الامن في النفس البشرية ان يعتقد الانسان باليوم الاخر. ان فاته جزاء على عمله في الدنيا من جهد الناس له، سيطمئن على أن جزاءه في الآخرة لن يفوته. وحين يوجد الجزاء في الآخرة يكون أربى فائدة. ولذلك الرسول عليه الصلاة والسلام نبهنا لدي حين أهديت له الشاة، وكانت عائشة رضي الله عنها ترى رسول الله يحب لحم الكتف، لحم الرقيق ده. فلما جاء قال ماذا صنعت بالشاة؟ قالت تصدقت بها وبقي كتفها. قال كلها بقي إلا كتفها. نعم كلها بقي. انت بتقول اللي بقي كتف، ده هو ده اللي راح، انما اللي بقي ليه؟ لأن الكتف أخذناه لأنفسنا، وغير الكتف اللي انت تصدقت به قدمناه لنا في اليوم الآخرة. يبقى هو ده اللي باقي. كلها ذهب إلا إيه؟ كلها بقي إلا كتفها. ده بيدلنا على إيه؟ بيدلنا على أن الأصل الأصيل في النفع أن يكون النفع في اليوم الآخرة. ايوه، لان هو ده النفع اللي مش هينقطع. احنا كنا قلنا في حلقه ان كل نعيم الدنيا مهما تنعم الانسان اما ان يفوتني النعيم واما ان افوت النعيم. يبقى عظمه الاخره في الجنه ان النعيم لا يفوتني وانا لا افوت النعيم. يبقى اذا من الخير ان يكون نعيمي هنا او نعيمي هناك، لازم يكون نعيمي هناك. يبقى صدق رسول الله في كلها بقي الا ايه؟ الا كتفه. ولذلك دخل واحد على بعض الصالحين فقال له أنا أريد أن أعرف أأنا من أهل الدنيا أم من أهل الآخرة؟ فماذا قال له؟ انظروا إلى دقة الجواب، إشراقية الأداء. قال له يا أخي إن الله أرحم بعباده
أن يجعل موازينهم في أيدي أمثالهم. ميزان كل امرئ في يد نفسه، لأنك تستطيع أن تغش الناس، إنما تستطيع أن تغش نفسك؟ أبدا. قال لك ميزانك في إيدك، تستطيع أن تدرك أنت من أهل الدنيا أم من أهل الآخرة. قال له كيف؟ قال له إذا دخل عليك من يعطيك صلة ودخل عليك من يأخذ منك عطاء، بأيهما تفرح؟ فسكت. قال إن كنت تفرح بمن يعطيك فأنت من أهل الدنيا، وإن كنت تفرح بمن يأخذ منك فأنت من أهل الآخرة. ليه؟ لماذا؟ قال لك لأن الناس يحبون من يعمر لهم ما يحبون، فالذي يعطيني يعمر دنياي، والذي يأخذ مني يعمر آخرتي. إذن فإذا كنت من أهل الآخرة أفرح بمن يأخذ مني أكثر ممن يعطيني. ولذلك كان بعض الصالحين إذا دخل عليه من يريد صلته يقف له ويقول مرحبا بمن جاء يحمل زادي إلى الآخرة بغير أجرة. ما بياخدش أجرة منه، بيديني إيه؟ بيديني زاد. إذن فكلمة مالك يوم الدين دي قضية ضخمة من قضايا العقائد. ساعة ما نعرف إننا كلنا مردودين إلى الإله، كنا في الدنيا قد يرد بعضنا إلى بعض، ولكننا في الآخرة لا نرد إلا لله وحده. يبقى هذا أمر يطمئن على أن إيه؟ المسائل كلها ستسير كما تحب، وأنت الذي تضع الإيه؟ الأساس. فلو لم يقل الله مالك يوم الدين كانت تبقى قضية مشكلة. لذلك كان الإيمان باليوم الآخر من قضايا الركنية في الإيمان. ليه؟ قال لك لأن لو ما كانش فيه إيمان باليوم الآخر كان يبقى القوي يأخذ بقوته، ويبقى الصالح المستقيم هو اللي خد مقلب. لأن الذي لم يستقم أراح نفسه وأخذ كل شهواته في الحياة، والذي استقام وعاش في حضن المنهج وتحددت حريته، هؤلاء إن لم يكن هناك يوم الدين وربنا بس اللي يملكه كانوا يبقوا خدوا مقلب في حياتهم، ودوكم هم اللي يبقوا ايه؟ اللي يبقوا ارتاحوا. فقول الحق مالك يوم الدين تصوير عقدي يدل على أن المبتدأ من الله والانتهاء إلى الله. إذن لا نضيع بين القوسين في غير الله. ما دام القوس الاولاني من الله والقوس الثاني الى الله، يبقى احنا بقى نتأنزح ليه في وسط القوسين؟ لا، يبقى بين القوسين يجب ان يرد الى مين؟ يجب ان يرد الى الله. لاحظوا هنا شيء في اللغة، شيء يسموه ضمير الغيبة. غائب ومتكلم اللي هو انا، ومخاطب اللي هو انت. أنا اللي بتكلم، وأنت اللي قدامي خاطب، قرينتنا واضحة. إنما كلمة هو دي اللي هي على زيد الأسماء الظاهرة من الغيب كله. لما أقول إيه؟ لو كان الله قال الحمد لي كان يبقى إيه؟ تكلم، مش كده؟ إنما قال الحمد لله لأن الله غيب، لأن الله غيب، وقاعد يتكلم ورب العالمين غيب، ما مش قدامي يعني. وخدناها كلها بالايه؟ بالعقديات، والعقديات كلها غيبيه. مفيش امر عقدي يجي في امر حسي ابدا. لا ياتي امر عقدي في امر حسي ابدا. فلما يجي في الغيب يقول الحمد لله يبقى غيب، ورب العالمين غيب، ورحمن ورحيم غيب، ومالك يوم الدين غيب. خلاص؟ كان يجب أن يكون السياق إياه نعبد، مش كده؟ كان يجب أن يكون السياق في السورة إيه؟ إياه نعبد. لكن رحمة نقول السياق ده بيسموه التفات. التفات يعني السياق كان لغيبة وبعدين بقى إيه؟ كأنك استحضرت الغيب إلها
واستحضرته ربا واستحضرته رحمانا واستحضرته رحيما واستحضرته مالك يوم الدين، فبان امامك واصبح مخاطبا. ان انتقل الغيب الى ايه؟ الى حضور الخطاب. بعد ما كان غيب بقى ايه؟ بقى حاضر. بعد ما كان علم يقين بالغيب بقى ايه؟ عين يقين. فما تقولش اياه بقى هيظل غيب لامتى بقى؟ ده انت قعدت تجيب الصفات الغيب كده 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 لحد ما ايه؟ اختمرت صفات الغيب، بقيت في محضر الشهود. فقلت اياك نعبد واياك نستعين. ساعة ما تشوف اياك نعبد، العبارة كانت تؤديها نعبدك، مش كده؟ ونستعين بك، ولا ايه؟ لكن لما تيجي تقول ايه؟ اقابلك، ما يمنعش ان تقول واقابل فلان، انما تقول اياك اقابل ما يمكنش تعطف عليه تاني، يبقى مش هتقول الا هو. مش كده ولا لا؟ يبقى اذا لما تقول اقابلك يصح تقول وفلان وفلان وفلان، تبقى المقابله مش خاصه. لكن اذا قلت اياك وتقدمها اقابل، ما يقدرش تعطف عليه واحد تاني والاسلوب يفسد. يبقى اذا يعني معناها اننا نخصك وحدك بالعباده. بالك لو قال نعبدك وحدك ما تؤديش اياك نعبد. ليه؟ لان لما تقول نعبدك الذهن اول ما يسمعها يقول لك يمكن هيعطف حد تاني. لكن لما نقول اياك ونقدمها كده من اول الامر انحسمت، من اول الامر انحسمت العباده لله وحده. ليه؟ ام قال لك لان العباده دي خضوع لله، بيفعل ولا تفعل. ولذلك جعل الصلاه دي هي العباده، وجعل السجود هو منتهى الخضوع. ليه؟ أم قال لك لأن الإنسان المستقيم ده، طب ده الإنسان بيعرفوه حيوان مستوي القامة. مستوي القامة يعني مش قامته كده بالأرض، مستوي القامة. ولذلك لما يجوا يعدوا له واحد كبرياء ولا شمم وبتاع وحاجة يحب يعني، مش كده؟ يبقى مستوي القامة دي يبقى له إيه؟ أعلى وله أسفل. أعلى وهو هنا، يوم يجي الخضوع ده يروح ايه؟ لو يلع اعلى ده يخليه اسفل. شو الخضوع بقى؟ خضوع المطلق. فساعة ما تقول اياك نعبد اي نخضع. واقرب ما يكون العبد في الخضوع وهو ساجد. ليه؟ لانه بيكور نفسه. استواء القامة دي والراس المرتفعة الشمخة دي بتيجي عند موطئ الايه؟ عند موطئ القدم. الله. يبقى إذا كان ذلك في القالب، يمكن لو كان حكاية في القلب كده كنا ندريها على بعضنا، وانا ننزل لله في الغيب وانت تنزل لله في الغيب. لا، هو عايزنا ننزل انزلالة مش قلب بس، قالب امام بعضنا عشان نفضع عبوديتنا لبعض. تبقى عبوديتنا، يبقى ما يجيش اللي اعلى مني ويروح يسجد لربنا بينه وبينه كده. لا، يقول له تعالى هنا واسجد كده، علشان اللي انت بحكم اوضاع المجتمع انت عالي عليه يشوفك كده، وانت يبقى عمال بيفضح لنا عبوديتنا له، عشان ما فيش واحد بعد ذلك ايه يستعلى ولا يتكبر، والادنى يشوف الاعلى برضه زيه. يبقى اذا السوائيه في العباده هنا، سوائيه في العباده تبقى تديني ايه؟ عباده وعبادة لواحد، لأن العبادة لواحد تحميك من العبادة لملايين سواك. فلو لم تكن العبادة لواحد لخضعت لكل ذي قوة في أي ناحية من النواحي. والله يريد الناس جميعا عبادا له وحده. أسأله سبحانه وتعالى أن يخلص عبوديتنا له لنحظى بخير السيادة منه،
والى لقاء اخر ان شاء الله.